أحبائي، وش بنتي؟ تعالي أرواحي. وش هذا؟ هذه رسالة منك. شكون يكتبها؟ أنا. أوه، تقرايها أنا ولا نقراها أنا؟ أنت. أنا نقراها. هذه رسالة مني يا عمو يزيد، أنا أهواك جدا يا عزيزي وأنت حلمي الأفضل وأحب لحنك في الأناشيد. وشكرا سيرين. الله يبارك بنتي، الله يبارك الله يبارك. نحتفظ بها. هادو